السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه سهله، هي سلطة مغذيه وصحية ومنعشه كيبغيوها الصغار والكبار. الا بغيتوا تعرفوا التفاصيل والمقادير تبعوني من الاول حتى الاخر، وما تنساوش تابوناو عندي في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. لا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. باش نحضروا هاد السلطة السهلة كيلزمنا الفلفله حلوة، الحامض، جوج معالق كبار ديال الزيت البلدية او زيت الزيتون، ومطيشه. المقادير حسب عدد الاشخاص، والملح والكمون نسيت ما صورتوش لكم. اول حاجة كنديروها هي كنشويو الفلفله حلوة ديالنا، وهنا نقدروا نشويوها فوق البوطه ونقدروا نشويوها حتى في الفران. غير هو الا كنتو مزروبين من الاحسن البوطه لانه كتسربي. كنبقاو كنقلبوا في الفلفله ديالنا، ومن بعد غادي نحطوها في ميكا او سوبيرا باش داك العرق ديالها يرجع فيها وتكون ساهله في التنظيف. قلت لكم اخواتي كنديروها في سوبيرا باش داك العرق ديالها كيرجع فيها وتتجينا سهلة في التنظيف. جا اخواتي، وهذا هو السر باش كتجينا هاد السلطة اللذيذة، هو انه حتى مطيشه كنشويوها كيف ما كتشوفوا معايا باش كتجينا كي قلت لكم لذيذة. والثومه حتى هي كنشويوها كيف ما غادي تشوفوا معايا في التفاصيل الاخرى. هنا بعد ما شوينا الفلفله ديالنا ومطيشه والثومه كنسدو عليهم في هذيك السوبيره وكنخليوهم واحد شوية حتى كيرجع فيهم العرق ديالهم كيف ما قلت لكم، باش يكونوا ساهلين في التنظيف وما كنديروش عليهم الماء كثير باش يكون فيهم داك الطعم ديال الشواء. لما كنضفوا الفلفله ديالنا ومطيشه والثومه كنقشروها، كنجيبوا القراده وكنقردوها على الشكل اللي كتشوفوا معايا، قطع صغيرة، وكنحطوها. كنبقاو متبعين حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا كلها هي كيف ما كتشوفوا اخواتي. صلوا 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 على رسول. صلوا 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 على رسول. من بعد ما كنكملوا التقراط ديال السلطة ديالنا كيف ما كتشوفوا كنديروا لها التوابل اللي قلت لكم، الكمون وجوج معالق كبار ديال زيت البلدية والملح. المقادير كي قلت لكم حسب الكمية اللي درنا ديال السلطة، وكنديروا فيها العصير ديال ديك نصف حامضه اللي درنا عليها نصف الحامضه كيف قلت لكم. ومن بعد كنديروها في الثلاجة كتبرد، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش كنقدموها. السلطة ديالنا هي وجدات كيف ما كتشوفوا، سهلة وصحية ومغذيه، لانكم عارفين الفلفل الحلو غني بالفيتامين سي. وكنتمنى تعجبكم، وما تنساوش تابوناو عندي في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم.